دكتور شريف شعبان، في كتاب للدكتور خزعل المجدي اسمه الديانة المصرية، واستوقفني فيه عبارة محتاجين ان احنا نوضحها اكتر. المصريون القدماء كانوا يصومون لمدة 30 يوما في السنة، يبدأ الصيام عند الفجر ويستمر حتى غروب الشمس. هو المصريين القدماء كانوا بيصوموا؟ شوفي، المصريين القدماء زي أي أمة في العالم كان عندهم فكرة الصيام أو الامتناع عن الأكل والشرب والعلاقات الزوجية، ولكن ما سبولناش وثائق أو برديات بتحدد لنا توقيتات الصيام، خصوصا إن هو ما كانش صوم فرض زي عندنا في الإسلام أو المسيحية. كان الصوم أكتر مرتبط بالكهنة أو أعمالهم اليومي جوه المعبد، وبالتالي ده كان بيستلزم عليهم فكرة الصوم أو الانقطاع عن العالم الخارجي. المناسبات، مدة الصيام قد ايه، كام يوم، دي ما عندناش اي تفاصيل عنها، ولكن اللي احنا نقدر نعرفه ان كان فعلا المصري القديم كان بيصوم من بداية شروق الشمس لحد غروبها، ولكن ما عندناش قائمة بأيام او شهور او مناسبات خاصة بالصيام. عندنا ارتباطات خاصة بمأكولات معينة كان المصري القديم بشكل عام كان بيمتنع عن أكلها، زي مثلا سمك القرموط. المصري القديم كانش بيحب سمك القرموط، وده بارتباطه بأسطورة أوزير أو أوزوريس. كان شايف إن لما ست قطع أخوه أوزير لمجموعة من القطع ورماهم في نهر النيل، سمك القرموط كان هو بيطلع وياكل الأجزاء دي، وبالتالي المصري القديم كان بيحرم على نفسه سمك القرموط باعتباره سمك شرير معادي للمعبود أوزير. كان عنده تحريم الخنزير، كان بيعتبر ان الخنزير من الكائنات النجسة اللي ما كانش يحبب اكلها. رغم كده كنا بنشوف في قوايم المعابد او قوايم الماشية في المعابد المصرية القديمة كنا بنشوف الخنزير كان في بعض الاحيان كان بيتربى من ضمن الحيوانات الخاصة بالمعابد. وبالتالي احنا ما عندناش تفصيلات للطقوس او العبادات او للممارسات الدينية المصرية القديمة. وهل في الديانة اليهودية برضو كان في محرمات من أنواع من الأطعمة؟ كان في محرمات كتير، ويمكن مذكور في القرآن الكريم إن ربنا سبحانه وتعالى أحل لبني إسرائيل المحرمات اللي هم حرموها على نفسهم. يمكن في بعض مأكولات هم بيحرموها خاصة باللحمة، خاصة بالأسماك، خاصة بالكائنات البحرية، خاصة بطهي مجموعة من الأطعمة وارتباطها بأطعمة تانية. فكرة الصيام، هم كان عندهم 6 أيام في السنة كانوا بيصوموهم، في يومين أساسيين كانوا بيصوموهم، وهو ذكرى خراب المعبد اليهودي، سواء خراب المعبد الأول على إيد البابليين أو خراب المعبد الثاني على إيد الرومان. وعندنا كمان يوم كيبور. يوم خراب المعبد ده بيعتبر يوم حزن أو حداد، كانوا اليهود فيه لازم يلبسوا اسود، ولازم بيمارسوا كل الطقوس اللي بتعبر عن الحزن بما فيها فكرة الصيام، فكرة الامتناع عن الأكل والشرب والعلاقات الزوجية باعتبارها من مباهج الحياة. ده يتنافى مع ذكرى خراب المعبد اللي كان لازم يقيموا فيه حالة الحداد بما فيها الصيام. وده كان تقريبا بيبقى في أواخر شهر يوليو وأوائل شهر أغسطس. عندنا اليوم الثاني اللي هو يوم كيبور أو يوم عيد الغفران، وده كان بيتم فيه الصيام أو الامتناع عن الأكل والشرب والبيع والشراء والممارسات التجارية أو حتى حمل السلاح. وده عندنا في مصر مرتبط بحادث سياسي أو تاريخي مهم جدا، وهو انتصار حرب أكتوبر 73. حتى في الغرب هم بيسموها حرب يوم كيبور، باعتبار أن الرئيس الراحل أنور السادات حدد نقطة الصفر أو انطلاقة يوم الحرب هو يوم عيد الغفران. ده العيد الإسرائيليين بياخدوا فيه أجازة من كل شيء بيصوموا فيه، بالتالي ده كان توقيت مثالي أن مصر تشن حرب على إسرائيل في اليوم الأجازة بتاعه. وعلشان كده احنا بنتعلم الفرق ما بين الديانات، وبنعرف الديانة اليهودية والديانات الموجودة عندنا هنا في مصر، لأن ده بيساعد كتير جدا في فهم الثقافات والشعوب المجاورة.